بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الأخ المسلم، يسرنا أن نقدم إليك الآن هذا الكتاب، إنه كتاب لابتهاج بخلاصة العلاج، وذلك لعلاج السحر والمس والعين والحسد بدون معالج. نقدم إليك ذلك حسبة لله تعالى، ولا نرجو منك أكثر من الدعوات الصالحات في الدين والدنيا وبطلب المعافاة الدائمة إن شاء الله. إذا أردت أيها الأخ المسلم العلاج بهذه الرقية الشرعية والأدعية النبوية، فعليك بالآتي: أولا، أحضر ماء طاهرا يكفي للشرب والاغتسال، لتر ونصف ماء تقريبا. ثانيا، قرب فمك من الماء وابدأ بترداد بسم الله في أوله وآخره عند سماع الشريط، واستمر في هذا الترداد ولا تنقطع ما دام الشريط يتلى. ثالثا، إذا شعرت بجفاف في اللسان والفم فانفث في الماء واشرب منه، وإن شعرت بجفاف في الوجه فانفث في الماء وامسح به وجهك، وإن آلمك رأسك وأخذك الصداع فانفث في الماء وامسح به رأسك، وهكذا. إذا شعرت بجفاف وألم في أي عضو من أعضاء بدنك فانفث في الماء وامسح به ذلك العضو. رابعا، نرجو مداومة هذا العمل وعلى ذلك الترتيب 3 أيام صباحا ومساء بنية الشفاء واليقين بالإجابة إن شاء الله، فإن النبي صلى الله عليه وسلم يقول: ادعوا الله وأنتم موقنون بالإجابة. خامسا، بعد انتهاء الأيام 3، فإن بقي شيء مما كنت تعاني منه فاستمر في الترتيب السابق لمدة 40 يوما، وذلك بنية الشفاء والتخلص النهائي، وسيكون الشفاء بإذن الله تعالى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ويشفي صدور قوم مؤمنين ويذهب غيظ قلوبهم. يا أيها الناس، قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. فيه شفاء للناس، وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين، ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. وإذا مرضت فهو يشفين. قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء. اللهم رب الناس، ملك الناس، إله الناس، أذهب الباس واشفي، أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاءك، شفاء لا يغادر سقما ولا ألما. بسم الله، بسم الله، بسم الله. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك. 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 ربنا يا الله، يا من أنت في السماء إله وفي الأرض إله، تقدس اسمك، أمرك في السماء والأرض، كما رحمتك في السماء فاجعل رحمتك في الأرض. اغفر لنا حوبنا وخطايانا، أنت رب الطيبين، أنزل رحمة من رحمتك وشفاء من شفائك على هذا الوجع.
بسم الله أرقيك من كل شيء نؤذيك ومن شر كل نفس أو عين حاسد، الله يشفيك. بسم الله أرقيك، بسم الله أرقيك من كل شيء نؤذيك ومن شر كل نفس أو عين حاسد، الله يشفيك. بسم الله أرقيك، بسم الله أرقيك من كل شيء نؤذيك ومن شر كل نفس أو عين حاسد، الله يشفيك. بسم الله أرقيك، بسم الله ذي الشان عظيم البرهان شديد السلطان قوي الأركان، ما شاء الله كان، أعوذ بالله من الشيطان. بسم الله ذي الشان عظيم البرهان شديد السلطان قوي الأركان، ما شاء الله كان، أعوذ بالله من الشيطان. بسم الله ذي الشان عظيم البرهان شديد السلطان قوي الأركان، ما شاء الله كان، أعوذ بالله من الشيطان. بسم الله ما شاء الله لا يسوق الخير إلا الله، بسم الله ما شاء الله لا يصرف السوء إلا الله، بسم الله ما شاء الله ما كان من نعمة فمن الله، بسم الله ما شاء الله ولا حول ولا قوة إلا بالله، بسم الله ما شاء الله لا يسوق الخير إلا الله، بسم الله ما شاء الله لا يصرف السوء إلا الله، بسم الله ما شاء الله ما كان من نعمة فمن الله، بسم الله ما شاء الله ولا حول ولا قوة إلا بالله، بسم الله ما شاء الله لا يسوق الخير إلا الله، بسم الله ما شاء الله لا يصرف السوء إلا الله، بسم الله ما شاء الله ما كان من نعمة فمن الله، بسم الله ما شاء الله ولا حول ولا قوة إلا بالله، بسم الله قاسم كل جبار عنيد وهازم كل شيطان مريد، ألا لعنة الله على الكافرين. بسم الله قاسم كل جبار عنيد وهازم كل شيطان مريد، ألا لعنة الله على الكافرين. بسم الله قاسم كل جبار عنيد وهازم كل شيطان مريد، ألا لعنة الله على الكافرين. بسم الله توكلنا على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله نعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. بسم الله نعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. بسم الله نعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. لا إله إلا الله يفعل ما يشاء ويحكم ما يريد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد عدد خلقك ورضاء نفسك وزنة عرشك ومداد كلماتك. أعيذ نفسي ومن حضرني بالله الذي لا يضر مع اسمه داء وبالذي اسمه شفاء. أعيذ نفسي ومن حضرني بالله الذي لا يضر مع اسمه داء وبالذي اسمه شفاء. أعيذ نفسي ومن حضرني بالله الذي لا يضر مع اسمه داء وبالذي اسمه شفاء. اللهم داونا بدوائك واشفنا بشفائك وعافنا من جميع بلائك وأغننا بفضلك عمن سواك، واصرف عنا الأذى يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. نعوذ بالله العظيم وبوجهه الكريم وسلطانه القديم من الشيطان الرجيم. نعوذ بالله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. آمنا بالله العظيم وحده وكفرنا بالجبت والطاغوت واستمسكنا بالعروة الوثقى لا انفصام لها، والله سميع عليم. نعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق، نعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق، نعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق.
اللهم ذا السلطان العظيم والمن القديم وذا الوجه الكريم ولي الكلمات التامات والدعوات المستجابات، عافنا من أنفس الجن وأعين الإنس. اللهم ذا السلطان العظيم والمن القديم وذا الوجه الكريم ولي الكلمات التامات والدعوات المستجابات، عافنا من أنفس الجن وأعين الإنس. اللهم ذا السلطان العظيم والمن القديم وذا الوجه الكريم ولي الكلمات التامات والدعوات المستجابات، عافنا من أنفس الجن وأعين الإنس. نعوذ بكلمات الله التامات من غضبه وأليم عقابه، ومن شر عباده، ومن شر همزات الشياطين وأن يحضرون. نعوذ بكلمات الله التامات من غضبه وأليم عقابه، ومن شر عباده، ومن شر همزات الشياطين وأن يحضرون. نعوذ بكلمات الله التامات من غضبه وأليم عقابه، ومن شر عباده، ومن شر همزات الشياطين وأن يحضرون. اللهم إنا نعوذ بوجهك الكريم وبكلماتك التامات من شر ما أنت آخذ بناصيته. اللهم أنت تكشف المأثم والمغرم، اللهم لا يهزم جندك ولا يخلف وعدك، سبحانك وبحمدك. اللهم إنا نعوذ بوجهك الكريم وبكلماتك التامات من شر ما أنت آخذ بناصيته. اللهم أنت تكشف المأثم والمغرم، اللهم لا يهزم جندك ولا يخلف وعدك، سبحانك وبحمدك. اللهم إنا نعوذ بوجهك الكريم وبكلماتك التامات من شر ما أنت آخذ بناصيته. اللهم أنت تكشف المأثم والمغرم، اللهم لا يهزم جندك ولا يخلف وعدك، سبحانك وبحمدك. تحصنا بالله الذي لا إله إلا هو إلهنا وإله كل شيء، واعتصمنا بربنا ورب كل شيء، وتوكلنا على الحي الذي لا يموت، واستدفعنا الشر كله بلا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، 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 حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الرب من العباد، حسبنا الخالق من المخلوق، حسبنا الرازق من المرزوق، حسبنا الذي هو حسبنا، حسبنا الذي بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه. حسبنا الله وكفى، سمع الله لمن دعا، ليس وراء الله منتهى. حسبنا الله الذي لا إله إلا هو، عليه توكلنا وهو رب العرش العظيم. حسبنا الله الذي لا إله إلا هو، عليه توكلنا وهو رب العرش العظيم. حسبنا الله الذي لا إله إلا هو، عليه توكلنا وهو رب العرش العظيم. حسبنا الله الذي لا إله إلا هو، عليه توكلنا وهو رب العرش العظيم. حسبنا الله الذي لا إله إلا هو، عليه توكلنا وهو رب العرش العظيم. حسبنا الله الذي لا إله إلا هو، عليه توكلنا وهو رب العرش العظيم. حسبنا الله الذي لا إله إلا هو، عليه توكلنا وهو رب العرش العظيم. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، عليك توكلت وأنت رب العرش العظيم. ما شاء الله كان وما لم يشأ لم يكن، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعلم أن الله على كل شيء قدير، وأن الله قد أحاط بكل شيء علما، وأحصى كل شيء عددا. أعوذ بك من شر نفسي، ومن شر الشيطان وشركه، ومن شر كل دابة ربي آخذ بناصيتها، إن ربي على صراط مستقيم. نعوذ بوجه الله العظيم
الذي ليس شيء أعظم منه، وبكلمات الله التامات التي لا يجاوزهن بر ولا فاجر، من شر ما خلق وضرأ وبرأ، ومن شر ما ينزل من السماء وما يعرج فيها، ومن شر ما يرج في الأرض وما يخرج منها، ومن شر طوارق الليل والنهار، إلا طارقا يطرق بخير يا رحمن. اللهم رب السماوات السبع وما أضلت، ورب الأراضين وما أقلت، ورب الشياطين وما أضلت، كلنا جارا من شر خلقك أجمعين، أن يفرط علينا أحد منهم أو يطغى. عز جارك وتبارك اسمك وجل ثناؤك ولا إله غيرك. اللهم فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، رب كل شيء ومليكه، أشهد أن لا إله إلا أنت، أعوذ بك من شر نفسي ومن شر الشيطان وشركه، وأن أقترف على نفسي سوءا أو أجره إلى مسلم. بسم الله أصبحنا وأمسينا، بالله الذي ليس شيء منه ممتنع، وبعزة الله التي لا ترام ولا تضام، وبسلطان الله المنيع نحتجب، وبأسمائه الحسنى كلها نحتمي من الأبالسة، ومن شر شياطين الإنس والجن، ومن شر كل معلن أو مسر، ومن شر ما يخرج بالليل ويكمن بالنهار، ومن شر ما يخرج بالنهار ويكمن بالليل، ومن شر ما خلق وذرأ وبرأ، ومن شر فتن الليل والنهار، ومن شر ما استعاذك منه موسى وعيسى وإبراهيم الذي وفى، ومحمد صلى الله عليه وسلم وعليهم أجمعين، ومن إبليس وجنوده، ومن شر كل دابة الرب آخذ بناصيتها، إن ربي على صراط مستقيم. اللهم رب السماوات السبع وما أضلت، ورب الأراضين السبع وما أقلت، ورب الشياطين وما أضلت، ورب الرياح وما أضرت، أنت الحنان المنان، بديع السماوات والأرض، ذو الجلال والإكرام، تأخذ للمظلوم حقه من الظالم. اللهم إنك سلطت علينا عدوا بصيرا بعيوبنا، يرانا هو وقبيله من حيث لا نراهم. اللهم يأسه منا كما يأسته من رحمتك، وقنطه منا كما قنطته من عفوك، وباعد بيننا وبينه كما باعدت بين المشرق والمغرب. سبحان ربي العلي الأعلى الوهاب، أعوذ بعزة الله وعظمته، وبعزة الله وقدرته، وبعزة الله وسلطانه، وبعز جلال الله، وبعز الله، من شر ما خلق وذرأ وبرأ، ومن شر ما تحت الثرى، ومن شر كل دابة الرب آخذ بناصيتها، إن ربي على صراط مستقيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، ملجأ كل هارب ومأوى كل خائف. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، أقي بها نفسي وديني وأهلي ومالي وأولادي وجميع نعم مولاي وإلهي وسيدي التي عندي، صم بكم عمي فهم لا يرجعون. أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق، يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت، والله محيط بالكافرين. وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر، ويقولون إنه لمجنون، وما هو إلا ذكر للعالمين. ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا، وكفى الله المؤمنين القتال، وكان الله قويا عزيزا. لخلق السماوات والأرض أكبر من خلق الناس، ولكن أكثر الناس لا يعلمون. اللهم أبطلها، وأذهب حرها وبردها وسوءها وفحشها عنا، بدعوة نبيك الطيب المبارك المكين عندك. أعوذ بالله العظيم من شر الحية والعقرب، ومن شر أسد وأسود، ومن شر ساكن البلد، ومن شر والد وما ولد، ومن شر كل دابة أنت آخذ بناصيتها، إن ربي على صراط مستقيم. اللهم إني أستودعك اليوم نفسي وأهلي ومالي وولدي
ومن كان مني في سبيل الشاهد منهم والغائب، وأستودعك ديننا وأماناتنا وخواتيم أعمالنا، سبحانك فأنت الذي لا تضيع الودائع عنده. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه، هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون، والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون، أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت، وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر، فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه، وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله، ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم، ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق، ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط، وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون، فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا، وإن تولوا فإنما هم في شقاق، فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم، فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم، فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم، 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 ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله، فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه، والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت، ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه،
وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان. إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام. إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. إن الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب. أفغير دين الله يبغون وله أسلم من في السماوات والأرض طوعا وكرها وإليه يرجعون. ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين. ادعوا ربكم تضرعا وخفيا إنه لا يحب المعتدين. ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها وادعوه خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين. فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين. وألقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون. فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين. وألقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون. فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين. وألقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون. فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين. وألقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون. فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين. وألقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون. فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين. وألقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون. فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين. وألقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين. ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين. ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين. ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين. ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين. ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين. ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين. ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون. قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى. وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى. وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر
ولا يفلح الساحر حيث أتى. قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى، وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا، إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى، وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا، إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى، وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا، إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى، وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا، إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى، وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا، إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون، فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم، ومن يدعو مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين. إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين. إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين. بسم الله الرحمن الرحيم. والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق. إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد لا يسمعون إلى الملأ الأعلى يقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واصب إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ساخب. ويل لكل أفاك أثيم يسمع آيات الله تتلى عليه ثم يصر مستكبرا كأن لم يسمعها فبشره بعذاب أليم. سنفرغ لكم أيها الثقلان فبأي آلاء ربكما تكذبان. يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان. فبأي آلاء ربكما تكذبان. يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران. فبأي آلاء ربكما تكذبان. فإذا انشقت السماء فكانت وردة كالدهان. فبأي آلاء ربكما تكذبان. فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان. فبأي آلاء ربكما تكذبان. يعرف المجرمون بسيماهم فيؤخذ النواصي والأقدام. فبأي آلاء ربكما تكذبان. هذه جهنم التي يكذب بها المجرمون يطوفون بينها وبين حميم آن. فبأي آلاء ربكما تكذبان. ولمن خاف مقام ربه جنتان. فبأي آلاء ربكما تكذبان. وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن فلما حضروا قالوا أنصتوا فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين. قالوا يا قومنا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى مصدقا لما بين يديه يهدي إلى الحق وإلى طريق مستقيم. يا قومنا أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم. ومن لا يجب داعي الله فليس بمعجز في الأرض وليس له من دونه أولياء أولئك في ضلال مبين. أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض ولم يعي بخلقهن بقادر على أن يحيي الموتى بلى إنه على كل شيء قدير. ويوم يعرض الذين كفروا على النار أليس هذا بالحق قالوا بلى وربنا قال فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. ويوم يعرض الذين كفروا على النار أليس هذا بالحق قالوا بلى وربنا قال فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. ويوم يعرض الذين كفروا على النار أليس هذا بالحق قالوا بلى وربنا قال فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. يوم يدعون إلى نار جهنم دعا هذه النار التي كنتم بها
تكذبون أفسحر هذا أم أنتم لا تبصرون اصلوها فاصبروا أو لا تصبروا سواء عليكم إنما تجزون ما كنتم تعملون يوم يدعون إلى نار جهنم دعا هذه النار التي كنتم بها تكذبون أفسحر هذا أم أنتم لا تبصرون اصلوها فاصبروا أو لا تصبروا سواء عليكم إنما تجزون ما كنتم تعملون يوم يدعون إلى نار جهنم دعا هذه النار التي كنتم بها تكذبون أفسحر هذا أم أنتم لا تبصرون اصلوها فاصبروا أو لا تصبروا سواء عليكم إنما تجزون ما كنتم تعملون لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا وأنا ظننا أن لن تقول الإنس والجن على الله كذبا وأنه كان رجال من الإنس يعوذون برجال من الجن فزادوهم رهقا بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي
الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. الله أكبر، الله أكبر. أقول على نفسي وعلى ديني وعلى أهلي وعلى أولادي وعلى مالي وعلى أصحابي وعلى دينهم وعلى أموالهم 1000 بسم الله. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أقول على نفسي وعلى ديني وعلى أهلي وعلى أولادي وعلى مالي وعلى أصحابي وعلى دينهم وعلى أموالهم 1000 بسم الله. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أقول على نفسي وعلى ديني وعلى أهلي وعلى أولادي وعلى مالي وعلى أصحابي وعلى دينهم وعلى أموالهم 1000 لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله وبالله ومن الله وإلى الله وعلى الله وفي الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله على ديني وعلى نفسي وعلى أولادي. بسم الله على مالي وعلى أهلي. بسم الله على كل شيء أعطانيه ربي. بسم الله رب السماوات 7 ورب الأراضين 7 ورب العرش العظيم. بسم الله الشافي، بسم الله الكافي، بسم الله المعافي، بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الشافي، بسم الله الكافي، بسم الله المعافي، بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الشافي، بسم الله الكافي، بسم الله المعافي، بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله خير الأسماء في الأرض وفي السماء. بسم الله أفتتح وبه أختتم. الله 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 ربي لا أشرك به شيئا. الله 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 ربي لا إله إلا الله. الله أعز وأجل وأكبر مما أخاف وأحذر. بك اللهم أعوذ من شر نفسي ومن شر غيري ومن شر ما خلق ربي وذرأ وبرأ. وبك اللهم أحترز منهم. وبك اللهم أعوذ من شرورهم. وبك اللهم أضرأ في نحورهم وأقدم بين يدي وأيديهم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. ومثل ذلك عن يميني وعن أيمانهم، ومثل ذلك عن شمالي وعن شمائلهم، ومثل ذلك من أمامي ومن أمامهم، ومثل ذلك من خلفي ومن خلفهم، ومثل ذلك من فوقي ومن فوقهم، ومثل ذلك من تحتي ومن تحتهم، ومثل ذلك محيط بي وبهم. اللهم إني أسألك لي ولهم من خيرك بخيرك الذي لا يملكه غيرك. اللهم اجعلني وإياهم في عبادك وعياذك وعيالك وجوارك وأمنك وحرزك وحزبك وكنفك من شر كل شيطان وسلطان وإنس وجن وباغ وحاسد وسبع وحية وعقرب.
ومن شر كل دابة أنت آخذ بناصيتها إن ربي على صراط مستقيم. حسبي الرب من المربوبين، حسبي الخالق من المخلوقين، حسبي الرازق من المرزوقين، حسبي الساتر من المستورين، حسبي الناصر من المنصورين، حسبي القاهر من المقهورين، حسبي الله الذي هو حسبي، حسبي من لم يزل حسبي، حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله من جميع خلقه. إن ولي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين. وإذا قرأت القرآن جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا، وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا. وإذا ذكرت ربك في القرآن وحده ولوا على أدبارهم نفورا. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. خبأت نفسي في خزائن بسم الله الرحمن الرحيم، أقفالها ثقتي بالله، مفاتيحها لا حول ولا قوة إلا بالله. أدفع بك اللهم عن نفسي ما أطيق وما لا أطيق، لا طاقة لمخلوق مع قدرة الخالق. حسبي الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، لا إله إلا الله، يفعل ما يشاء ويحكم ما يريد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين، إنك حميد مجيد. اللهم يا رحمن، أنت غياثي فبك أغوث، وأنت ملاذي فبك ألوذ، وأنت عياذي فبك أعوذ. يا من زلت له رقاب الجبابرة وخضعت له أعناق الفراعنة، أعوذ بك من خزيك ومن كشف سترك ومن نسيان ذكرك والانصراف عن شكرك. أنا في حرزك ليلي ونهاري، نومي وقراري، ضعني وأسفاري، ذكرك شعاري وثناؤك دثاري. لا إله إلا أنت، تعظيما لوجهك وتكريما لسبحاتك، أجرني من خزيك ومن شر عبادك، واضرب علي سرادقات حفظك، وأدخلني في حفظ عنايتك، وعد لي بخير منك يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إني أعوذ بنور قدسك وعظمة طهارتك وبركة جلالك من كل آفة وعاهة ومن شر كل شيء أنت آخذ بناصيته، إن ربي على صراط مستقيم. لا إله إلا أنت، سبحانك إني كنت من الظالمين. ربي إني كل ذنوب وأنت العفو الغفور. حسبي الله لديني، حسبي الله لما أهمني، حسبي الله لمن بغى علي، حسبي الله لمن حسدني، حسبي الله لمن كادني، حسبي الله عند الموت، حسبي الله عند المسألة في القبر، حسبي الله عند الميزان، حسبي الله عند الصراط، حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وإليه أنيب. تحصنا بذي العزة والجبروت، واعتصمنا برب الملكوت، وتوكلنا على الحي الذي لا يموت، واستدفعنا الشر كله بلا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربنا اصرف عنا الأذى إنك على كل شيء قدير. ربنا اصرف عنا الأذى إنك على كل شيء قدير. ربنا اصرف عنا الأذى إنك على كل شيء قدير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. تحصنا بالله الواحد الأحد، واعتصمنا بالفرد الصمد، وتوكلنا على الله الذي لم يلد ولم يولد
ولم يكن له كفوا أحد. تحصنا بالله الواحد الأحد، واعتصمنا بالفرد الصمد، وتوكلنا على الله الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. تحصنا بالله الواحد الأحد، واعتصمنا بالفرد الصمد، وتوكلنا على الله الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. تحصنا بالله الذي رفع السماء بلا عمد، وبسط الأرض على ماء فجمد، وتوكلنا على الله الذي خلق الخلق وأحصاهم عددا، واستعذنا بالله الذي رزق الخلق ولم ينس أحدا. تحصنا بالله الذي رفع السماء بلا عمد، وبسط الأرض على ماء فجمد، وتوكلنا على الله الذي خلق الخلق وأحصاهم عددا، واستعذنا بالله الذي رزق الخلق ولم ينس أحدا. تحصنا بالله الذي رفع السماء بلا عمد، وبسط الأرض على ماء فجمد، وتوكلنا على الله الذي خلق الخلق وأحصاهم عددا، واستعذنا بالله الذي رزق الخلق ولم ينس أحدا. تحصنا بالله العلي العظيم من إبليس وجنوده، ومن شر شياطين الإنس والجن، ومن شر الأشرار والأمراض والحساد، ومن شر كل ذي شر لا نطيق شره، ومن شر همزات ونزغات واستفزاز واستهواء وإضلال وتخيل الشياطين، ومن نسيان وتيئيس وتخويف وترويع وتفزيع وصدود وصداع وخبث وخبائث ومكر ومكائد ووساوس ومس الشياطين. واستدفعنا كل إذاء وبلاء وشر وشقاء عنا وعن أهلنا ومالنا وأزواجنا وذرياتنا وعن جميع المسلمين بألف ألف ألف لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. نعوذ بالله العلي العظيم من شتات الأمور ووساوس الصدور ومن شرود العقل، ونعوذ بك من الفقر إلا إليك، ومن الذل إلا لك، ومن الخوف إلا منك، ومن اللجوء إلا إليك. وأعوذ بك أن أقول زورا أو أغشى فجورا أو أكون بك مغرورا. وأعوذ بك من شماتة الأعداء وعضال الداء وخيبة الرجاء وزوال النعمة وفجأة النقمة. وأعوذ بك من شر الخلق وهم الرزق وسوء الخلق وكآبة المنظر وسوء المنقلب في المال والأهل والولد، ومن شر كل متكبر لا يؤمن بيوم الحساب، ومن شر الحاقدين والحاسدين والساحرين. سلام قولا من رب الرحيم، سلام قولا من رب الرحيم، سلام قولا من رب الرحيم. حصنت نفسي وأهلي ومالي وولدي بالله الحي القيوم الذي لا يموت أبدا، ورفع الله عنا السوء والأذى بألف ألف ألف لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم لك أسلمت، وبك آمنت، وعليك توكلت، وإليك أنبت، وبك خاصمت، وإليك حاكمت. أعوذ بعزتك أن تضلني، لا إله إلا أنت، أنت الحي الذي لا يموت، والجن والإنس يموتون. اللهم رب السماوات ورب الأرض ورب العرش العظيم، ربنا ورب كل شيء، فالق الحب والنوى، منزل التوراة والإنجيل والقرآن، أعوذ بك من شر كل شيء، أنت آخذ بناصيته، أنت الأول فليس قبلك شيء، وأنت الآخر فليس بعدك شيء، وأنت الظاهر فليس فوقك شيء، وأنت الباطن فليس دونك شيء. اقض عنا الدين وأغنني من الفقر. اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفقر ومن عذاب القبر وضيق الصدر، لا إله إلا أنت. اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفقر ومن عذاب القبر وضيق الصدر، لا إله إلا أنت. اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفقر ومن عذاب القبر وضيق الصدر، لا إله إلا أنت. اللهم أنت القوي فليس أحد أقوى منك، وأنت الرحيم فليس أحد أرحم منك. اللهم إنا رحمت إبراهيم فأنقذته من نار عدوه، ورحمت نوحا من قبل فنجيته من كربه، ورحمت أيوب من بعد
فكشفت ما به من ضر ورحمت زكريا فوهبت له ولدا بعد يأس أهله وكبر سنه ورحمت لوطا فخلصته وأهله من العذاب النازل بقومه ورحمت يعقوب فرددت عليه بصره وخلصته من حزنه ورحمت يوسف فنجيته من الجب ورحمت يونس في بطن الحوت فنجيته من غمه اللهم ارحمنا رحمة تغنينا بها عن رحمة من سواك ربي مسني الضر وأنت أرحم الراحمين اللهم من أرادنا بسوء من جميع خلقك من الإنس والجن فأعمي عنا عينيه وأصمم عنا سمعه وأشغل عنا قلبه وخذه من بين يديه ومن خلفه وعن يمينه وعن شماله ومن فوقه ومن تحته يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام اللهم يا من أحاط علمه بما خلق وذرأ وبرأ وأنت عالم بخفيات الأمور ومحصن وساوس الصدور وأنت بالمنزل الأعلى وعلمك محيط بالمنزل الأدنى تعاليت علوا كبيرا يا مغيث أغثني يا مغيث أغثني يا مغيث أغثني وفك أسري واكشف ضري اللهم إنك سلطت علي عدوا فأسكنته صدري وأسكنته مجرى دمي إن أهم بفاحشة شجعني وإن أهم بطاعة ثبطني ولا يغفل إن غفلت ولا ينسى إن نسيت ينصب لي من الشهوات ويتعرض لي في الشبهات وإلا تصرف عني كيده يستزل اللهم فقهر سلطانه بسلطانك حتى تخسئه بكثرة ذكري لك اللهم حببني إليك وإلى ملائكتك وإلى جميع خلقك يا ودود يا ودود يا ودود يا ذا العرش المجيد يا فعالا لما يريد أسألك بعزك الذي لا يرام وبملكك الذي لا يضام وبنورك الذي ملأ أركان عرشك أن تكفينا شر أنفسنا وشر الإنس والجن اللهم يا غالبا على أمره ويا قائما فوق خلقه ويا حائلا بين المرء وقلبه حل بيننا وبين الشيطان ونزغه وبين ما لا طاقة لنا به من جميع خلقك أجمعين اللهم كف ألسنتهم عنا واغلل أيديهم وأرجلهم واربط على قلوبهم واجعل بيننا وبينهم سدا من نور عظمتك وحجابا من قوتك وجندا من سلطانك إنك حي قادر مقتدر اللهم إني أسألك بعزك وذلي إليك وأسألك بقوتك وضعفي بين يديك وأسألك بغناك عني وفقري إليك هذه ناصية الكاذبة الخاطئة بين يديك عبيدك سواي كثير وليس لي سيد سواك لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك أسألك مسألة المسكين وأبتهل إليك ابتهال الخاضع الذليل وأدعوك دعاء الخائف الضرير من خضعت لك رقبته ورغم لك أنفه وفاضت لك عيناه وذل لك قلبه اللهم ألبسني العافية حتى تهنئني بالمعيشة واختم لي بالمغفرة حتى لا تضرني الذنوب واكفني كل هول دون الجنة حتى تبلغنيها برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم أنت ثقتي في كل شدة وأنت لي في كل أمر نزل ملجأ وعدة كم من هم يضعف فيه الفؤاد وتقل فيه الحيلة ويخذل فيه الصديق ويشمت فيه العدو فأنزلته بك وشكوته إليك رغبة فيك عمن سواك ففرجته وكشفته وكفيتني فأنت لي ولي كل نعمة وصاحب كل حسنة ومنتهى كل غاية اللهم أبدل همنا وحزننا فرحا وسرورا وأبدل مرضنا وسقمنا صحة وعافية اللهم إن ذنون عبدك ونبيك دعاك في ضر أصابه وناداك من بطن الحوت لا إله إلا أنت سبحانك
إني كنت من الظالمين وإنك قلت وقولك الحق فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. اللهم إني عبدك وابن عبدك وابن أمتك ناصيتي بيدك أدعوك لضر أصابني وأقول كما قال نبيك يونس لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين فاستجب لي كما استجبت له ونجني من الغم كما نجيته فإنك على كل شيء قدير وإنك لا تخلف الميعاد. سبحان من تعطف بالعز وقال به سبحان من لبس المجد وتكرم به سبحان من لا ينبغي التسبيح إلا له سبحان ذي الفضل العظيم سبحان الذي أحاط بكل شيء علما وأحصى كل شيء عددا. اللهم لك الحمد كله وبيدك الملك كله وإليك يرجع الأمر كله علانيته وسره فأهلا أنت أن تحمد إنك على كل شيء قدير. سبحان الله ملء الميزان ومنتهى العلم ومبلغ الرضا وزنة العرش ولا إله إلا الله مثل ذلك والله أكبر مثل ذلك والحمد لله مثل ذلك ولا حول ولا قوة إلا بالله مثل ذلك لا إله إلا الله عدد كلماته لا إله إلا الله عدد خلقه لا إله إلا الله زنة عرشه لا إله إلا الله ملء سماواته لا إله إلا الله ملء أرضه لا إله إلا الله مثل ذلك والله أكبر مثل ذلك ولا حول ولا قوة إلا بالله مثل ذلك. سبحان الله عدد ما خلق في السماء سبحان الله عدد ما خلق في الأرض سبحان الله عدد ما بين ذلك سبحان الله عدد ما هو خالق والله أكبر مثل ذلك والحمد لله مثل ذلك ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم مثل ذلك. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك من شر ما استعاذ منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم ونسألك من خير ما سألك منه عبادك الصالحون ونعوذ بك مما استعاذوك منه. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.